ايوه يا باي. ايوه انا جايب البوديجارد دي بتوعوت يحموني منك. ما انت منك عيش تعمل لك ايه؟ ده اللي بياكلوا الزلط. ده بدهم في الشهر 2 جنيه ونص. لا والله يا طه خوفتني جاز رجلين كنب جايبهم يا طه. وانت عامل زي الكنب يا طه وانت واقف وبتقول لي بدهم 2 جنيه ونص. طب والله ده حلو قوي يا طه. عارف يا طه ايه؟ لما يقولوا حرام لا تقطع. طب مين يا ابو ايه؟ ده انا جايب جاز بوديجاردات ياكلوا الزلط. نروق يا معلم نروقوه. لا ده ابوي. ارجعوا. ده ابوي ما حدش يقرب مني. يروقوني يا طه. خليهم يروقوني يا طه طالما انت جايبهم عشان يروقوني يا طه. خليهم يروقوني يا طه ونشوف مين اللي هيروق مين يا طه. ده اخرتها يا طه. جايب لي جاز بوديجاردات يا طه ايه؟ قلت له ما يروقون. طب عارف يا طه انا هعد 1 2 3 اللي انت جاز رجلين الكلب ده اللي واقفين معاك هشيطهم 1 2 3. يلا يا باسم. يا ابو ايه؟ ده بهزر معاك يا باي. يعني سابوك وقالوا يا طه هم ده الجاز بوديجاردات اللي بتقول عليهم يا طه. جايب لي جاز رجلين كنبه يا طه وانت الكنبه بتاعته. ها خد يا باي. جايب لي جاز بوديجاردات يا طه وتقول لي ده انا جاي هيروقوني يا طه. ايوه كده بضحك معاك يا باي. انت كل شويه تقول لي بضحك معاك يا باي بضحك معاك يا باي. اعمل ايه يا عم؟ اعمل ايه؟ اعمل ايه يا بهزر؟ طب يلا روح.